في الازمات كنعرفوا الرجال وكنعرفوا الشمايت، في الازمات كنعرفوا اللي معانا واللي ضدنا، في الازمات كنعرفوا اللي عنده حب الوطنية واللي خائن للوطن، في الازمات كنعرفوا ناس اللي يبغيو الخير ولاد الشعب. الحمد لله لقينا محسنين ولقينا ولاد الشعب يبغيو الخير ولاد الشعب. كان من هذا المنبر كنشكر جميع من ساهم من بعيد او قريب، سواء بقلب سكر او بريكه او partage، كنشكروه من جزيل الشكر. كنشكروا الشباب اللي ضحوا معنا واللي مشاو معنا لجبال الاطلس، الجبال البعيدة، اللي الطريق اللي كتشوفها انت الفوق وكيلومتر تحت راه ماشي سهلة. انا القلب ديالك كيبغي يسكت، والحمد لله الحمد لله وصلنا الامانة للناس اللي يستاهلوها. الحمد لله ماشي سهلة باش تغطي واحد 14 دوار في هذه القافلة ديال اقليم جراده ديال ساكنة عين بني مطهر والاحواز. يعني صراحة الحمد لله كنشكرهم وكنشكروا كل من ساهم من بعيد وقريب. ان شاء الله غادي تكون واحد الالتفاته على مستوى اقليم جراده بالخصوص ساكنة عين بني مطهر والاحواز، الناس اللي متضررين، اللي ساكنين في الخيام، اللي ساكنين على برا وما عندهمش الغطا وما عندهمش هذاك الشيء. ان شاء الله غادي تكون واحد الالتفاته من هذا المنبر، ندعيو المحسنين المساهمة والانخراط في المساعدة ان شاء الله. ورحنا هنايا ان شاء الله باش نديروا يد في يد باش نمشيو لقدام الناس اللي مضرين واللي ما عندهمش نعاونوهم في سبيل الله. وتحياتي لكم، السلام عليكم.